السلام عليكم. مجموعة الناس اولا كنا كنسمعو في الماضي هذا خان الوطن ديالو اولا هذا ضحى من اجل الوطن ديالو. اليوم غادي نحكيو على واحد الشخصية اللي ضحات براسها من اجل الوطن ديالها وضحات بنفسها من اجل الاسرة ديالها. بغيت تعرف الاحداث ديال هاد القصة كاملة تبع معي حتى لاخر الفيديو وتعرف كلشي. قبل ما نتحدثوا عليها هاد القصة هي كانت مكتوبة على شكل مسرحية في الأول، كتبها الكاتب الفرنسي كوبير، كان كيكتب الشعر ومشهور في السياسة. احتاج الكاتب المصري سميتو مصطفى لطفي المنفلوطي، حتى هو بدورو كان كيكتب الشعر ومشهور في كتابة الشعر، غيرها من شكل مسرحية إلى شكل رواية بعنوان في سبيل التاج. جميع الأحداث هذه الرواية كتدور في القرن الرابع عشر، ملي كانت الدولة العثمانية بقيادة أرطغرل الباشا كان كتحكم ولا ضامة عندها الدولة البلقانية، كانت فرض عليهم مجموعة من الضرائب، والضريبة القصوى هي أنهم كانوا غيروا لهم الكنائس إلى مساجد. زمنية طويلة ومات واحد الانتفاضة ضد الأتراك قادها واحد من رجال الدين سميتو أسقف أتينا. بدا كيدور هذا أسقف أتينا بين الأزقة والشوارع ديال الدولة البلقانية، كيحفز الأطفال والنساء والرجال باش يديروا واحد الثورة ضدهم ويخرجوهم خارج البلاد ديالهم. كانت في الدولة البلقانية كانت في خبار الدولة العثمانية ونات باش تحاربهم وتوقف ديك الثورة ديالها، ولكن الدولة البلقانية ما كانتش هي جالسة ومربعة يديها كيف العادة، حيت نوضات واحد الجندي غادي يكون هو القائد ديال الجيش ديالهم، هو الاصل ديالو صربي وسميتو برانكومير. بالفعل برانكومير وجد الجيش ديالو وحارب الاتراك وخرجهم خارج الحدود ديال الدولة ديالو. حباس تما قبل ما يكمل هاد السير ما تنساش دير واحد الاشتراك وواحد الاعجاب وشي تعليق زوين باش تدعمنا. كمل. من بعد خرجوهم خارج الحدود ديالهم، للاسف مات لهم الملك ميلوش، وبعد الاحتفال ديالهم تجمعات الجمعية الوطنية باش تختار الملك لقيادة الدولة البلقانية. من بعد اجتمعت الجمعية الوطنية انها تختار الملك للدولة البلقانية. كانت المفاجأة كبيرة بالنسبة للبرانكومير انها اختارت أسقف أتينا هو اللي غيكون الملك على الدولة البلقانية. برانكومير ما عجبوش الحال وبدا كيتعصب. المهم كان لبرانكومير زوجة اسمها اليونانية، كانت كتعيش على واقع الكهنة بأنها غادي تولي ملكة، وكان عنده واحد الولد سميتو قسطنطينة من الزوجة الثانية. كان محبوب عند الشعب البلقاني وكان شجاع في جميع الحروب التي خاضها، لكن للأسف كان منعزل بعد الموت أمه وزواج الأب ديالو. في آخر معركة خاضها مع الأتراك نقد واحد المرأة وكان غادي تكون هي الرهينة ديالو وسميتها مارينزا. بعد استغلت الدولة العثمانية الوضع والخلاف اللي وقع بين برانكومير والدولة البلقانية، رسلت واحد الموسيقي سميتو إبراهيم بيك صيفطاتو للزوجة ديال برانكومير وقالوا لها انه الا قول للزوج ديالك يخون الوطن ديالو مقابل يكون هو الملك، ومشات. المهم اليونانية قبلت بالعرض اللي تعطى لها من جانب الاتراك، ومشات قالتها للزوج ديالها برانكومير وقالت له اللي كاين وهاللي كاين. برانكومير ما عجبوش الحال في المره الاولى ورفض العرض اللي تعطى ليه، لكن بعد الالحاح ديال الزوجه ديالو قبل بالعرض وقبل انه يخلي الاتراك يدخلوا ويخون الوطن ديالو. مارينزا كانت كتسمع كلش وكانت في خبرها انه الاب ديال قسطنطينة بغى يخون الوطن ديالو. سرعان مشات لقسطنطينة وقالت له ان باك راه بغى يخون الوطن ديالك وراه اش غيوقع واش غيوقع. قسطنطينة تريت ومشى كيبحث في الامر وبقى كيتبع باه فين مشى وفين جا، حتى تاكد بعد مده زمنيه انه راه الاب ديالو غادي يخون الوطن. اللي غادي يمشي برانكومير باش يخون الوطن ديالو كان تابعو قسطنطينة.
من بعد باش يفتح الحدود باش يدخلوا الاتراك، غادي يدخلوا في واحد النقاش حاد بين ولده قسطنطينة، حتى غادي يدخلوا في واحد المعركة حادة بالسيوف ديالهم. في التالي غادي يقتل قسطنطينة الاب ديالو برانكومير. هذه هي التضحية الاولى اللي غادي يضحي بها من اجل الوطن ديالو. التضحية الثانية انهم غادي يتهموه بقتل الاب ديالو وغادي يحطوه في السجن، وتمايا غادي يحكموا عليه بالاعدام. غادي يخرجوه من السجن باش يسولوه ويقولوا له واش عندك شي حاجه باش تدافع على نفسك. هو بطبيعه الحال ما غاديش يرضى باش يقول لهم اللي وقع واللي وقع، وبقى ساكت. مالينزا كانت معرفه كلش والحقيقه كامله، تمايا حيت غادي نبيه الفوسط باش يديروا له الاعدام. كتجي مالينزا هزا واحد الموس وغادي تقول له، وغادي تمشي لعنده وحيت حاسه به غادي تقول له موت بسلام ايها الرجل الطيب، وغادي تقتل راسها كذلك. من بعد مات قسطنطينة ومات مالينزا. مدة زمنية طويلة والحقيقة ما بانش، حتى قربات تموت اليونانية مرت برانكومير، وتمايا غادي تكشف لهم على الحقيقة ان قسطنطينة كان واحد الانسان شجاع. وهالحقيقة اللي كانت انه برانكومير كان غادي يخون الوطن ديالو، وجا قسطنطينة قتل الاب ديالو من اجل الوطن ديالو، وضحى بالنفس ديالو من اجل الاسرة ديالو. وصلنا لاخر الحلقة ديالنا، وهذه هي الاستفادة والعبرة اللي طاح فيها قسطنطينة. ضحى من اجل الوطن ديالو وضحى بالنفس ديالو، وهذه هي اكبر حاجة يطيح فيها الانسان، انه يطيح بين العاطفة او التضحية قدام الوطن ديالو. نتمنى يعجبكم الفيديو، وما تنساوش الاشتراك معايا وتعطي تعليق زوين واعجاب باش هكا تدعموني ونزيد نعطي ما في جديد.